كلما كبرنا كبر إبداعنا، إبداع قصائد ولوح تزهو بنا، فأنت مساعد ومسهل لنا، وبك تزداد دوما مواهبنا. مرحبا بك يا مانع كل عليل، أهلا بك بيننا ومعنا يا وكيل. زدت المكان نورا وسرورا بيننا، فعسى عمرك بالهناء طويل. يا وكيل لا يوجد له مثيل، يا من بعطائه قد روانا وأسعدنا كثيرا لا قليل. نفديك دوما بإبداعنا، فعسى ما نفعله لك لا يكون قليل. فشكرا لعطائك لنا يا وكيل. السلام الملكي. حمدا لك اللهم يا مزجي السحاب، كما يشاء بفضله وبمنه. قد كانتا رتقا وأنت فتقت معنى للحياة، كي يوقن الإنسان لا يركنن لظنه. وصلاة ربي للنبي محمد ما هللت بطحا مكة وارتوت من حسنه. سعادة وكيل وزارة التعليم للبرامج التعليمية الدكتور سعد بن عوض الحربي. أصحاب السعادة، أرباب الازدهار والنماء، رائدات البذل والإصرار والعطاء، معشر النجيبات والنجباء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، إنا على رهج السنابك نحتفي بالحاضرين سعادة وسرورا، نجران تشدو بهجة وترنما، وتشاطر الترحيب دورا دورا. أهلا بكم نوء السماء هما هما، والأرض تلبس سندسا وحريرا، وجدائل الإكليل يعبق فوحها، ألقا تضوع في الفضاء عطورا. والآن مع فقرة القرآن الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري، يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. والآن مع كلمة ربان سفينة تعليم منطقة نجران الأستاذ منصور بن عبد الله آل الشريم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيد محمد. كلمة التعليم
نجران الأمير والإنسان والمكان. أرحب بكم سعادة وكيل وزارة البرامج دكتور سعد الحربي، أصحاب السعادة من قيادات الوزارة والمناطق، أبنائنا وبناتنا الطلاب والطالبات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن في هذا الوطن الغالي، وطن سلمان الحزم ومحمد العزم، المملكة العربية السعودية، فلنحيي المملكة العربية السعودية. ننعم بنعم الأمن والأمان والخير والازدهار والتطوير والتطور المستمر في كل مجالات الحياة. ولعل سعادة الدكتور سعد الله يحفظه زار مناطق المملكة، يجد في كل منطقة نهضة شاملة. هذه النهضة الشاملة المتوازية في كل أنحاء الوطن دليل على قيادتنا الرشيدة والدعم السخي حفظهم الله على كل ما من شأنه يرفع من هذا الوطن. فنحن اليوم في مصنع من مصانع أبناء الوطن، مستقبل الوطن، الطلاب والطالبات، لإظهار مهاراتهم وإبداعاتهم في كل الفنون المسرحية وما لديهم من مواهب الإلقاء. تشرفت نجران باستقبال هذه الكوكبة من 6 مناطق تعليمية: منطقة الرياض، حائل، القصيم. تحية للعاصمة، عاصمة المملكة، تحية للعاصمة. مناطق الرياض، القصيم، حائل، الطائف، الرس، العلا، كل مناطق المملكة، تحية للعاصمة. هذه ضريبة الكلمة الغير معدة، لازم تكون كذا مفتوحة دكتور سعد. لذلك احنا سعداء جدا بكم بيننا، زملائنا المحكمين، ضيوف الإدارة، لكم كل المحبة والتقدير على كل ما قدمتوه. نعتذر عن أي قصور، لأن احنا بشر، وهذا طبيعة البشر عدم الكمال، ولا معصوم إلا الرسول، اللهم صل وسلم عليه. سعداء أن هذا البرنامج كان في نجران، وإن شاء الله تعالى مع سعادة الدكتور سعد قلنا له نجران مفتوحة، كل برامج وكالة البرامج مستعدين. نجران ترحب أميراً وإنساناً ومكاناً بكم جميعاً، حياكم الله. إن شاء الله تعالى نلتقي دائماً في هذا الوطن ونحن بخير وصحة وعافية. هذا الوطن القيادة داعمة، وقيادة المنطقة سمو سيدي أمير المنطقة ونائبه داعمين. تحية لقيادتنا الرشيدة جميعاً. من هذا المكان شكراً لمعالي وزير التعليم على كل ما نجد في إدارة التعليم من دعم وثقة وتحفيز ومساندة وصلاحيات يعني لأول مرة غير مسبوقة. أيضا قرارات حديثة استثنائية لأول مرة في نقل المهام وتطوير العمل والهياكل التنظيمية. خلال إن شاء الله أقل من سنة ونصف تجد يكون إدارة التعليم مشابهة لوزارة التعليم في المناطق. هذه وجهة نظر أمير وزيرنا وزير التعليم الله يحفظه. إن شاء الله تعالى نكون كلنا عند ثقة معالي الوزير وقيادات الوزارة. نراكم جميعا على خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومنذ إلى علمنا قد نما أنكم قادمون، تهادت ورود لتسكب حين اللقاء أريجا، ودوى سكون المشاعر فينا ضجيجا، وأصبح وجه الوجود بهيجا. فأهلا بكم ما تفانى الطموح إلى مبتغى، وأهلا بكم ما تفرد درب الفضائل عما سوى. أيها الحفل البهيج لمن وهبنا لهم قلوبنا مكانا وهم لذلك أهل. كلمة بهذه المناسبة يلقيها نيابة عنهم رئيس وفد الطائف الأستاذ مشعل المالكي. الحمد لله الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والصلاة والسلام على نبي الهدى نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى. سعادة وكيل الوزارة للبرامج التعليمية، سعادة المدير العام للتعليم بمنطقة نجران، أصحاب السعادة
ممثلي وزارة التعليم ووزارة الثقافة، زملائي وزميلاتي، أبنائي وبناتي، فرسان المسرح المدرسي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتشرف بأن أقف أمامكم بالنيابة عن زملائي وزميلاتي رؤساء ورئيسات الوفود، والذي أسأل الله أن أكون عند حسن ظنهم. فمن هذا التجمع الثقافي بنجران الخير نتقدم جميعاً بعظيم شكرنا لقائد هذا الوطن العظيم خادم الحرمين الشريفين وولي عهده الأمير محمد بن سلمان بن عبد العزيز على ما يولونه من اهتمام ودعم متواصل لا محدود للبرامج والفعاليات الثقافية التي من شأنها صقل المواهب وتنميتها لتحقيق رؤية المملكة 2030. كما نتقدم بالشكر الجزيل لوزارتنا المحبوبة وزارة التعليم، وفي مقدمتها معالي وزير التعليم، على ما يبذلونه من جهود في توفير بيئة تعليمية جيدة تسهم في اكتشاف المواهب وتطويرها لتصبح قادرة على المنافسة عالمياً. وهذا ما رأيناه جلياً، وذلك بعقد شراكات عديدة، ومنها مع وزارة الثقافة وهيئة المسرح لتدريب عدد من المشرفين والمشرفات والمعلمين والمعلمات ليكونوا نواة لمسرح مشرق بإذن الله. اسمحوا لي أن أتقدم باسمكم جميعاً بالشكر الجزيل لإدارة تعليم نجران على هذه الاستضافة الاستثنائية للتصفيات النهائية لبرنامج المسرح المدرسي. فاليوم نجتمع بنجران، نجران العراقة، نجران الكرم، صاحبة العمق التاريخي ومحتضنة الأخدود الذي ذكره الله تعالى في كتابه الكريم، لنحتفي سوياً بختام التصفيات النهائية لمهرجان المسرح المدرسي الذي تقيمه وكالة الوزارة للتعليم ممثلة في الإدارة العامة للنشاط، وباستضافة كريمة من إدارة تعليم نجران قسم النشاط الطلابي الثقافي، حيث شارك فيها 8 فرق من مختلف المناطق والمحافظات، بواقع 4 فرق للبنين و4 فرق للبنات، والذي استمتعنا فيه بلحظات رائعة بروعة أداء طلابنا وطالباتنا، فقد أبهرونا بأداء متميز، وهذا ليس غريباً عليهم، فهم أبطال اليوم وقادة ورواد الغد بإذن الله. فشكراً لكم أيها الأبطال. وأخيراً، حلمنا أن تتحقق الأماني والآمال بنهضة مسرحية قادمة. نتطلع للقائكم في مناسبات قادمة. دمتم بأمان وسعادة. أتينا اليوم يا وطني
مهرجان المسرح المدرسي بمنطقة نجران بمشاركة عدد من الإدارات التعليمية: الرياض، القصيم، حائل، الطائف، الرس، العلا، من الأحد 28 من يناير وحتى الخميس 1 من فبراير. أهلا بكم في نجران. ومن ألق إلى ألق محونا غيهب الغسق، وهبنا النور أحلاما ليرسمها على الشفق. لا تزال الترانيم تعزف ألحانها إعجابا، ولا نزال نصغي طربا وانجذابا. كيف لا والحرف الشجي يأخذنا إلى سماء الدهشة حيث يليق بنا وبكم. حضورنا الكرام، أوبريت بعنوان جيل الرؤية، كلمات الشاعر نبهان المتعاني، وإشراف الأستاذ عبد عطيف، وإخراج الأستاذ سعيد آل مرضم. وقتا ممتعا أرجوه لكم. القوافل ما توقف سوا
مرحبا ما ناض براق السحاب بالضيوف اللي لهم قدر مهاب، باسم نجران الوفا واميرها ملفها نجران محفوظ الجناب. يكفي ان صدورنا دون حجاب العوايد ما نبدل غيرها. يا وطن واصل على نهج الكتاب، علم اللي كشرت للغيناب، القوافل ما توقف سيرها. القوافل ما توقف سيرها.
لنصعدها سلما سلما، ينمي مهاراتنا الرائدة ويبني مواهبنا الواعدة، ينمي مهاراتنا الرائدة ويبني مواهبنا الواعدة، ويغرس فينا بلا رهبة مبادئ منهاجنا الخالدة، مبادئ منهاجنا الخالدة. هو المسرح ففي جنباته نمرح، وعبر فنونه نفرح. هو المسرح ونحيا فيه لهفتنا، ونصدح للهنا نصدح، ونصدح للهنا نصدح. ولأن بيت الشعر يكتمل جمالا بشطرين، وتحليق الطائر لا يكون إلا باتحاد جناحين. ها نحن معا على خشبة المسرح، نتشاطر البهاء ونتدلى من شرفات الضياء، ونتباهى أننا جيل الرؤيا الذي لا يعرف للمستحيل سبيلا.
هنا ما بين مجد حمى وبين عراقة الأخدود ترام البشر وانتشرا، ولاحت غيمة تزجي على آكامنا مطرا. فلا عجبا إذا هلت رياض العز قد حلت، فحيوها. ولا عجبا إذا ما غردت سعدا بلابلنا، فأطياف القصيم هنا برونقها تجاذبنا، فحيوها. وإن اليوم مازجنا حضارتنا ببرج شموخه النائف، وعانقنا الشذا جذلا بروض وروده الوارف، فحيوا الرس والطائف. سعادتنا بكم حلت وليس يطالها طائل، فأهلا بالعلا أهلا ومرحى يا ربا حائل. فنحن اليوم قد جئنا لكي نغني للوطن الذي لا يشبه إلا الأمجاد. ما تشبه إلا أمجادنا يا وطننا، ولا نشبه إلا عزتك وافتخارك. من يوم شعت شمس عزك وحنا نروي لها العالم فصول انتصارك. على نهج الشريعة تكون، هذا السعودي بالوفا ما تلون، يموت دون الدار لو كان ما كان، يموت دون الدار لو كان ما كان. يا كاتب التاريخ بالحب دون، عهد على نهج الشريعة تكون، هذا السعودي بالوفا ما تلون، يموت دون الدار لو كان ما كان. ما تشبه إلا أمجادنا يا وطننا، ولا نشبه إلا عزتك وافتخارك. من يوم شعت شمس عزك وحنا نروي لها العالم فصول انتصارك، نروي لها العالم فصول انتصارك. بالسيوف الشطير لنا ذعنت للصقر شبه الجزيرة، وضحت معالمها حكاية وسيرة، نفخر بها لمن تباهى وبالأوطان، نفخر بها لمن تباهى وبالأوطان. عز تروى بالسيوف الشطيرة لنا ذعنت للصقر شبه الجزيرة، وضحت معالمها حكاية وسيرة، نفخر بها لمن تباهى وبالأوطان. لا تشبه إلا أمجادنا يا وطننا، ولا نشبه إلا عزتك وافتخارك. من يوم شعت شمس عزك وحنا نروي لها العالم فصول انتصارك، نروي لها العالم فصول انتصارك. آي الجمال بذا المساء ترتل، والمولعون بها إليها أقبلوا، خشعوا لأنغام البهاء
وأنصتوا للحب في محرابها وتبتلوا، تتنزل الأفراح في ألطافها، والسعد يهمي والبشائر تهطل نجران، تشعلها الحفاوة بهجة بالحاضرين، ووجهها يتهلل نجران، تشعلها الحفاوة بهجة بالوكيل، ووجهها يتهلل. ليس بعد البشاشة إلا الاحتفاء، وليس قبل الاحتفاء إلا كلمة لوكيل وزارة التعليم للبرامج التعليمية. فأهلا دكتور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير. وصراحة ابتداء أتقدم بوافر الشكر وعظيم الامتنان للزملاء في الإدارة العامة للتعليم بنجران بقيادة الزميل والصديق العزيز أبو سعد الأستاذ منصور الشريم، والزملاء المساعدين والمدراء ورؤساء الأقسام، فشكرا لكم من الأعماق. صراحة أنا يعني جذبني إلى تعليم نجران ما سمعت عن تعليم نجران وما تميز به من سواء من جودة تعليمية وكذلك برامج متميزة سواء كانت في النشاط أو كذلك في المجالات الأخرى، إلا أنني تفاجأت بأنني وجدت أكثر مما توقعت. يعني هذه كلمة حق أقولها، ويعني أنا مسؤول عنها. يعني ما شاهدناه اليوم سواء من خلال زياراتنا وكذلك من خلال ما شاهدناه من البرامج والإبداعات الطلابية سواء كانت في المجال الكشفي أو كذلك في المجالات الأخرى. اليوم الحمد لله تعليم نجران يستضيف مهرجان المسرح المدرسي، وهو يعني في الحقيقة نتاج لما تم البدء فيه على مستوى مناطق المملكة. المسرح المدرسي لا يخفى على كريم علم الجميع، هو في الحقيقة نموذج ورسالة يقدم من خلالها الكثير من الرسائل التربوية التي من المتوقع إن شاء الله بإذن الله أنها تعطي وتثمر في نفوس أبنائنا الطلاب والطالبات. بهذه المناسبة الكريمة كذلك تقدم بوافر الشكر للشركاء النجاح سواء الزملاء في وزارة الثقافة وكذلك في هيئة المسرح، لهم منا كل الشكر والتقدير. الحمد لله اليوم نحن في بلاد تنعم بالخير والبركات في ظل قيادة حكومة خادم الحرمين الشريفين وسمو سيدي ولي العهد الأمير محمد بن سلمان حفظهم الله جميعا، وكذلك قيادة المنطقة سمو الأمير جلوي آل سعود ونائبه. الحمد لله نجران اليوم تشهد حضارة، تشهد تطور في كافة المجالات. أنا مبتهج جدا وأرى أني اليوم في يوم عيد، يوم سعادة. ما شاهدناه اليوم على المسرح عمل مميز جدا، وأنا إن شاء الله بإذن الله سأعمل مع الزملاء والشركاء في وزارة التعليم في الإعلام إلى إبرازه. أنا أقول يعني صراحة اليوم يعني مو من العدل أن تبقى الأمور فقط في نجران، مهم جدا أن الجميع يطلع عليها ويشوف إبداعات أبناء وبنات نجران، وبإذن الله يكون مثال يحتذى فيه. اللي نشوفه ما شاء الله من إبداعات ضروري جدا أبو سعد والزملاء في النشاط أن الجميع يشاهده، وأنا ودي صراحة أنها تكون هي باكورة الأعمال المنتجة. اليوم الإعلام في الوزارة راح يركز، وين الأستاذ جابر معنا، الأستاذ جابر والزملاء دورهم إن شاء الله بإذن الله التكامل مع الزملاء في الوزارة إلى إبراز مثل هذه النماذج المشرفة. أود ختاما أن نتقدم لأبنائنا وبناتنا المشاركين بالتهنئة. كل من وصل اليوم إلى هذه المرحلة هو في الحقيقة فائز. يعني هي في الحقيقة مبروك لكم جميعا، سواء كان من تعليم
سواء كان من الرياض أو من القصيم والرأس والعلا الحائل، وش بعد؟ الطائف. أي ما شاء الله. فأنا متأكد أن الكل اليوم هو في الحقيقة فائز، ونتمنى إن شاء الله بإذن الله نشوفكم إن شاء الله في الأعوام القادمة بالنماذج إن شاء الله بإذن الله أكثر قوة وجودة. وإلى ذلك الحين السلام عليكم ورحمة الله. للمجد قصص تروى وتاريخ يسطر وشواهد حاضرة وعيون ناظرة وإشارة بالبنان وسيرة سامقة عبر الأزمان. تقف معنا كل الأعين مشدوهة والقلوب متطلعة والحناجر لاهجة بالثناء لمن دون اسمه بحروف من نور وكتب سيرته بذاته على جبين الشمس وهو يعزف معزوفته الأخيرة إثر 31 سنة قضى منها 26 سنة رئيسا للنشاط الثقافي، وها هو يترجل عن جواده هذا العام هدية تذكارية وحتما ليست وداعية للأستاذ سعيد المقدم. الجائزة الأولى جائزة أفضل مؤثرات صوتية، منحتها اللجنة لمن يا ترى؟ إنها منحت لعرض تراث الأجداد لإدارة تعليم الرس. الجائزة الثالثة جائزة أفضل ملابس، ومنحتها اللجنة لعرض تراث الأجداد لتعليم الرس. أفضل ممثلة للمركز الثالث إدارة تعليم العلا، وذهبت إلى ريتال محمد راشد. المركز الثاني لأفضل ممثلة ذهبت إلى رغد فهد الحربي إدارة تعليم الرس تراث الأجداد. المركز الأول لأفضل ممثلة لجين محمد التويم إدارة تعليم حائل. أفضل إخراج ذهبت عن مسرحية سنة الرحمة تعليم حائل الأستاذة صيطة السبهان. جائزة أفضل إضاءة تذهب إلى عرض سنة الرحمة لإدارة تعليم حائل. جائزة أفضل ديكور تذهب إلى حائل عرض سنة الرحمة.
جائزة أفضل عرض متكامل تذهب إلى عرض تراث الأجداد الرسم. الجائزة التي أمنحها أنا عضو لجنة التحكيم إشراق الروقي تذهب إلى الطالبة جنى الأحمري عن دورها في مسرحية على جناح الحلم، إدارة تعليم الرياض. الجائزة التشجيعية الثانية وهي باسمي وأمنحها إلى الطالبة فلوى الرشيدي، مسرحية تراث الأجداد تعليم الرسم. الجائزة التي أمنحها كلجنة تحكيم أمنحها لنص الأجنحة السوداء للكاتب عبد الرحمن بريكت. بالنسبة للجائزة التي قدمت باسمي سأقدمها لديكور مسرحية تعليم الرياض. فريق التمثيل كافة في مسرحية ميتافيرس كانوا رائعين. جائزة أحمد السروي ذهبت لكم جميعا، ولكنني سأحدد الطالب فهد الشمري عن دوره في مسرحية كتاب الغرائب في زمن العجائب من تعليم حائل. جائزة أفضل مؤثرات موسيقية المركز الأول منحت الجائزة لمسرحية دقيقة طيب يا أخي مستعجل، مسرحية شجور لتعليم القصيم. جائزة أفضل ملابس المركز الأول براسك إدارة تعليم حائل. جائزة أفضل إضاءة المركز الأول منحت الجائزة لمسرحية شجورة لإدارة تعليم القصير. الآن نحن مع جائزة أفضل ديكور المركز الأول منحت جائزة أفضل ديكور لمسرحية لحظة أفسخ النظارة يا شباب دقيقة ما تسمعون كذا لا استنى شوية. كتاب الغرائب في زمن العجائب لتعليم حائل. جائزة أفضل ممثل وسأبدأ بالمركز الثالث. حصل الطالب يوسف السعيد على المركز الثالث. جائزة أفضل ممثل المركز الثاني ولا أقول الأول؟ طيب خلاص نقول الثاني. الوليد الصعيدي. جائزة أفضل ممثل في المهرجان منحت الجائزة للطالب ريان القرني من تعليم الطايف. جائزة أفضل نص تعليم حائل منحت جائزة أفضل إخراج المركز الأول للمخرج الأستاذ، وجميعهم كانوا مبدعين، ولكن تميز هذا الإخراج بشيء اكتشفته لجنة التحكيم الأستاذ محمد الجزار من تعليم منطقة الرياض.
وجائزة أفضل عرض متكامل، وهي الجائزة الأعلى في المهرجان، ذهبت. تفضل. أساعدك أقول. تفضل. طيب. في وقت ولا نطول؟ لا شو. طيب ذهبت الجائزة مع المحبة والتقدير لجميع العروض. منحت الجائزة لمسرحية كتاب الغرائب في زمن العجائب لإدارة تعليم حائل. تقابلنا بمحبة ونودعكم بمحبة. دائما هذا المسرح المدرسي بإذن الله قائم بكم. شكرا للجميع، شكرا لكل من فاز، ونحن جميعا فائزين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.